فشل برشلونة في إتمام صفقة التعاقد مع الهولندي ممفيس ديباي قائد ليون. وكان برشلونة قد توصل لاتفاق مع اللاعب لضمه إلى صفوفه، لكنه فشل في إيجاد صيغة لإتمام الصفقة. ورجحت تقارير إعلامية أن يكون عدم اكتمال الصفقة ناجما عن الأزمة الاقتصادية التي يعيشها النادي، إضافة إلى عدم القدرة على بيع عثمان ديمبلي أو حتى إعارته لمانشستر يونايتد. هذا ووجدت إدارة برشلونة في الفترة الأخيرة صعوبات كبيرة في تعزيز صفوف الفريق الأول، خصوصا في ظل أزمة اقتصادية تفاقمت أكثر مع وباء كورونا. مراسلنا أشرف بن عياد وإطلالة على قائمة القادمين والمغادرين في الأيام الماضية. بين ضرورة التغيير بعد الخيبة الأوروبية لبرشلونة وتزايد الأزمة الاقتصادية بسبب وباء كورونا، حاولت إدارة بارتوميو إنقاذ ما يمكن إنقاذه في نافذة سوق الانتقالات. قبل انتهاء الموسم الماضي بمواعيده الجديدة، أعلنت صفقة التبادل مع اليوفي. رحيل أرتور قابله قدوم بيانيتش الذي كان يحلم بالانتقال إلى الكامب نو منذ سنوات كثيرة، وحتى يغير رئيس البارسا من أجواء السقوط في لشبونة أصر أيضا أن يقيم حفل تقديم لصفقات كانت معروفة قبل أشهر عديدة، وهنا الحديث عن الثنائي ترينكا وبيدري. خلال الأيام الأخيرة نجح برشلونة في استخدام الظهير الأمريكي بعد تأكد انتقال سيميدو إلى أجواء الدوري الإنجليزي. وفي إطار المغادرين، أجبرت الرواتب العالية لبعض النجوم نادي برشلونة على اعتماد متغيرات فقط لتسريح أسماء معروفة. الأمر يتعلق بالثلاثي لويس سواريز وإيفان راكيتيتش وأرتورو فيدال. هذه التحركات شهدت متابعة آنية من المدرب كومان الذي اعتبر أيضا صفقة مهمة وإن على صعيد مختلف عن سوق اللاعبين. أشرف بن عياد، بي سبورتس، برشلونة. هذا وأصبح منظمو عملية حجب الثقة عن إدارة برشلونة على بعد أقل من 1000 توقيع من الوصول لمرحلة التصويت حول مدى إمكانية استمرار جوزيب ماريا بارتوميو وإدارييه. التوقيعات الصحيحة وصلت ل 15557 توقيعا، في وقت يحتاج فيه المنظمون ل 16520 توقيعا. يذكر أن يوم غد الأربعاء قد يشهد رسميا نجاح هذه العملية في حال تأكدت الأعداد المتبقية. أغلق سوق الانتقالات الصيفية دون صفقات انتداب كبيرة تذكر في فريق ريال مدريد، ما طرح تساؤلات حول سياسة سوق الانتقالات التي انتهجها النادي الملكي في السنوات القليلة الماضية. عندما افتتح سوق الانتقالات الصيفي لم يكن يعرف بعد كم هي الميزانية المرصودة في ريال مدريد لشراء اللاعبين، فالفريق الملكي كان بحاجة ماسة لتوفير الأموال من خلال بيع من هم ليس بحاجة لهم قبل اتخاذ قرار بالمبلغ المتاح لشراء آخرين. ومع توفر بعض الأموال يبدو أن خطط التعاقدات قد تأجلت للشتاء أو ربما للصيف المقبل. تمكن ريال مدريد خلال فترة الانتقالات الأخيرة من تعزيز خزينة النادي بعشرات الملايين عندما تخلص من عدة عناصر مثلت عبئا على النادي الملكي، أبرزها الويلزي جاريث بيل الذي انتقل أخيرا إلى إنجلترا عائدا إلى فريقه السابق توتنهام رفقة سيرجيو ريغيليون. كما نجح في إعارة إبراهيم دياز وبيع خامس رودريغيز والمغربي أشرف حكيمي، والأهم من ذلك تخلص في السنوات القليلة الماضية من أعباء رواتب النجم كريستيانو رونالدو الأعلى في تاريخ النادي. ومع إغلاق سوق الانتقالات اتضح أن ريال مدريد كان منشغلا ببيع وإعارة لاعبيه أكثر من انشغاله بصفقات ضمهم، غير أن الأمر لا يبدو حقا مفاجئا إذا ما نظرنا إلى سياسة ريال مدريد في سوق الانتقالات منذ عام 2016 بالتخلي عن فكرة شراء لاعبين بأثمان باهظة والاستعاضة عنها بضم مواهب شابة يمكن الاستثمار بها في المستقبل المتوسط والبعيد. فضم ريال مدريد ماركو أسينسيو ومارتن أوديغارد ثم فينيسيوس جونيور ورودريغو، استراتيجية يرى المتخصصون في عالم المال بأنها منحت ريال مدريد مناعة ضد التقلبات الاقتصادية الصعبة، وأبرز دليل عليها ما تمر به معظم الأندية الأوروبية إثر الأزمة المالية التي تعرضت لها مع تراجع الإيرادات بسبب جائحة كورونا. تعاقد نادي لاس فيرونا مع الكرواتي نيكولا كالينيتش بعقد يمتد إلى غاية 2022 مع خيار التمديد لعام إضافي.
الانتداب تم بعد أن توصل إلى سفيرونا وأتلتيكو مدريد لاتفاق حول كالينيتش الذي لعب الموسم الماضي مع ذئاب روما معارا من النادي الإسباني، وقدرت قيمة الصفقة ب3 ملايين يورو دائما حسب التقارير الصحفية. قدم إشبيليا لاعبيه الجديدين أسامة إدريسي وكريم رقيق لوسائل الإعلام، وضم نادي الأندلسي الجناح المغربي أسامة إدريسي بعقد يمتد لغاية عام 2025 قادما إليه من نادي الإكمار الهولندي، والذي قضى في صفوفه الموسمين الأخيرين بعد أن كان ابن 23 قد بدأ مسيرته مع نادي خرونينغن. هذا ودعم إشبيليا صفوفه أيضا بالهولندي كريم رقيق بعقد يمتد. في مقابلة حصرية مع مراسلنا أشرف بن عياد، أكد الأمريكي سيرجينيو ديست سعادته الكبيرة بالانضمام إلى نادي برشلونة في سن صغيرة، وشدد اللاعب البالغ من العمر 19 عاما على استعداده للعب في أي مركز لمساعدة الفريق. كما تعرف أنه حلم يتحقق دائما. حلمت باللعب في نادي برشلونة، واتصلوا بوكيلي ووكيلي أخبرني بهذا الاتصال، وقدمت إلى برشلونة لأنها كانت رغبتي وهو الفريق الأفضل. هل توقعت سيرجينيو أن تحقق هذا الحلم وأنت لاعب شاب؟ أعرف أنني صغير في السن ولاعب شاب، ولكن كما تعلم أنا دائما أحب التحديات، لذلك اخترت برشلونة. أردت أن ألعب وأتطور هنا، وأتمنى أن أتأقلم مع هذا الفريق. كيف تقدم نفسك كلاعب للجمهور؟ أنا لاعب أتمتع بفنيات كبيرة وسرعة كبيرة أيضا، ويمكنني أن ألعب في مختلف المراكز في الفريق. أعلن برشلونة إعارة مدافعه الفرنسي جان كلير توديبو إلى بنفيكا البرتغالي. سيحمل توديبو قميص بنفيكا موسمين معارا مقابل 1,000,000 يورو، مع إمكانية شراء مقابل 20 مليون يورو. كما سيتكفل الفريق البرتغالي بدفع راتب المدافع الفرنسي. هذا ولعب توديبو الموسم الماضي معارا في شالكة الألمانية. وفم الموهبة الإيطالية الشابة فيدريكو كييزا قادما من فيورنتينا. اليوفي قال في بيان أنه اتفق مع الفيولا على استعارة كييزا لموسمين مقابل 10 ملايين يورو مع إجبارية الشراء. هذه العملية تخضع لشروط رياضية مرتبطة بمشاركات اللاعب مع اليوفي الذي سيدفع 40 مليونا إضافة إلى حوافز تصل إلى 10 ملايين كحد أقصى لشراء بطاقة اللاعب كاملة. ويعد كييزا البالغ 22 عاما أحد أفضل اللاعبين الإيطاليين، وكان محط أنظار أندية عديدة، لكن اسمه طالما ارتبط باليوفي. أعلن نادي نابولي تعاقده بنظام الإعارة مع الدولي الفرنسي تيموي باكايوكو لمدة عام واحد. باكايوكو لعب الموسم الماضي مع موناكو معارا من نادي تشيلسي، وقبله كانت له تجربة مع ميلان الموسم ما قبل الماضي وبنظام الإعارة أيضا من تشيلسي. أعلن نابولي إعارة لاعبه الجزائري آدم ناس لكالياري لمدة موسم واحد، وبهذا سيستفيد نادي جزيرة سردينيا من خدمات الدولي الجزائري مع إمكانية الشراء بنهاية الموسم الحالي. ولعب وناس 23 عاما معارا لنيس الموسم الماضي، حيث خاض 19 مباراة سجل خلالها 4 أهداف. أعلن لايبزيتش ضم الهولندي جاستن كلايفرت معارا من روما. سيحمل المهاجم الهولندي قميص لايبزيتش موسما واحدا على سبيل الإعارة مقابل 1,000,000 يورو. ولعب كلايفرت ذو 21 عاما موسمين رفقة ذئاب العاصمة الإيطالية، لكنه لم يحظى بفرصته كاملة. أعلن نادي مانشستر يونايتد على موقعه الرسمي عن تعاقده مع المهاجم الأوروغواني إدنسون كافاني في صفقة انتقال حر. النادي أشار إلى أن المهاجم السابق لباريس سان جيرمان والبالغ من العمر 33 عاما تم التعاقد معه لعام واحد مع خيار التمديد لعام آخر. ولم يفصح النادي عن أي تفاصيل تخص الصفقة، لكن التقارير الصحفية أشارت إلى أن الأوروغواني سيحصل على 10 ملايين جنيه استرليني في العام الواحد.
كذلك أعلن مانشستر يونايتد عن تعاقده مع المدافع البرازيلي أليكس تيليس لغاية 2024 مع خيار التمديد. النادي لم يذكر التفاصيل المالية لصفقة تيليس القادم من بورتو، لكن التقارير الصحفية أشارت إلى أن صفقة صاحب 27 عاما قدرت ب15 مليون جنيه استرليني. أعرب البرازيلي رافينيا لاعب باريس سان جيرمان عن سعادته الغامرة بالانضمام إلى النادي الفرنسي في آخر أيام الانتقالات، مؤكدا أن فريقه الجديد واحد من أفضل الأندية في العالم. التعاقد مع باريس سان جيرمان يملأني بسعادة غامرة. كانت رغبتي كبيرة في القدوم عندما علمت بهذه الفرصة. شعرت بتوتر طبيعي إزاء إمكانية الانضمام إلى ناد بهذه الأهمية في آخر أيام الانتقالات. كان يوما عصيبا لكنه انتهى بنهاية سعيدة. أعتقد أن هذا النادي واحد من أفضل الأندية في العالم. أمر رائع أن أنضم إلى ناد مثل باريس سان جيرمان. أعلن نادي أولمبيك ليون عن تعاقده مع الدولي الجزائري جمال بلعمري لمدة عام واحد مع خيار التجديد لعام آخر بعد أن غادر صفوف الشباب السعودي. النادي الفرنسي أشار إلى أن بلعمري أصبح 10 لاعب دولي جزائري يرتدي قميص نادي ليون، ويأتي قدوم بلعمري حسب النادي تعويضا لرحيل المدافع الدنماركي يوخيم أندرسون إلى نادي فولام. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.